السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم في صفحتكم وقناتكم، قناة اثاث الثقة. رانا نقراو كامل تعليقاتكم وشفناكم باللي demandيتو لنا بزاف les lits تاع deux places وال une place. رانا جبنا لكم تشكيله رائعة ان شاء الله ينالوا يعجبكم، ودوك نطرقوا ونشرحوها لكم lit ب lit كيما نقولوا خاوتنا. كيما راكم تشوفوا les lits تاع deux places هذا اللي راهو capitonné في ال tête de lit تاعو، حاجة ما شاء الله، وراهو بال semi-coffré تاعو خاوتنا. le capitonné هذا كذلك راح تشوفوه في les côtés تاعو، les pieds كيما راكم تلاحظوا، هذوك les pieds اللي راهم اعراض راهم مخدومين كامل en bois hêtre خاوتنا، معناتها حاجة solide. اما بالنسبة لل capitonné كيما راكم تلاحظوا راهو ب les boutons داخل، معناتها عنده تصميم رائع خاوتنا، وكما قلت لكم راهو semi-coffré خاوتنا. ودوكا نورو لكم كيف هي تفتح le semi-coffré تاعو، ouverture facile خاوتنا كيما راكم تشوفوا. ما عليكم غير تنحوا le scotch هذاك اللي حتلقاوه من الفوق وترفدوه بيد واحدة يتفتح. هذه برك باش نورو لكم باللي l'ouverture تاعو راهي facile خاوتنا. والداخل كيما راكم تلاحظوا يرفد حاجة ما شاء الله. اما كيما راكم تشوفوا الان في ال mécanisme تاعو خاوتنا، هذا راهو solide بزاف ويساعدكم على الفتح بطريقة سهلة جدا خاوتنا، يعني ماشي راح يعيكم، بيد واحدة برك راح تقدروا تفتحوه خاوتنا. le lit capitonné semi-coffré هذا تاع deux places فيه deux modèles كيما راكم تشوفوا، la tête de lit اللي راهي style carré، كاين un style اللي راهو ب l'accoudoir خاوتنا، يعني le même design برك راهي accoudoir كيما راكم تشوفوا فيها الان على الشاشة خاوتنا. يعني الحاجة زيادة برك فيها اللي راهي الحاجة زيادة برك خاوتنا هي l'accoudoir. اما بالنسبة للسعر خاوتنا، le modèle الاول اللي شفتوه اللي راهو بلا les accoudoirs راهو يدير 4 ملايين و500 خاوتنا، وب l'accoudoir راهو 4 ملايين و800. اما بالنسبة la couleur خاوتنا تقدروا تخيروا اي لون حبيتوا كيما راهو ظاهر في الشاشة خاوتنا، يعني هذه هي la gamme تاع tissu تاعكم، يعني اي لون كيما راكم تشوفوا، في اللون الازرق، في اللون البني، في اللون الاصفر، في اللون ال gris، اي لون حبيتوا راح نخدموه لكم في اللون هذاك، وراهو coffré، يعني خاوتنا حاجة ما شاء الله. ننتقلوا نوري لكم ال une place تاعو خاوتنا، يعني le même modèle كيما تاع deux places في capitonné coffré، برك هذا راهو في ال une place خاوتنا، معناتها راهو متر 90 على 90 سنتيمتر خاوتنا، حاجة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا في ال capitonné. فضلنا نديروها لكم في اللون الاصفر. les pieds تاعو راهم عراض كيما تاع deux places، يعني راهو مخدوم بال hêtre، حاجة ما شاء الله solide. اما بالنسبة لل capitonné راح تشوفوه في les petits dossiers وكذلك في l'encadrement خاوتنا. اما بالنسبة للون خاوتنا تقدروا تخيروا اي لون حبيتوا كيما راكم تشوفوا في la gamme تاع ال tissu تاعو، يعني الالوان كاين كامل الالوان. اما بالنسبة ل semi-coffré كيما راكم تشوفوا ouverture facile، بيد واحدة برك تفتحوها، وراهو بنفس ال mécanisme تاع deux places، يعني حاجة solide وحاجه ما شاء الله. le coffret الداخل راهو يرفد الله يبارك كيما راكم تلاحظوا. اما بالنسبة للسعر تاعو، السعر تاعو راهو ب 3 ملايين و500، تحبوا تزيدوا له l'accoudoir يولي ب 3 ملايين و800 مع النقل ل 58 ولاية خاوتنا. والان ننتقلوا للموديلات هذوما، كاين 5 موديلات مختلفين خاوتنا، ان شاء الله راح ينالوا اعجابكم. خلوكم تضربوا لمحه ومن بعد نشرحوه لكم واحد بواحد. ملاحظة فقط خاوتنا، كيما راكم تشوفوا les lits هذوما راهم ب sommier عادي، يعني هو هذا ال sommier راهو solide، يعني حاجة ما شاء الله تقدروا تتكلوا عليه. بصح اذا حبيتوا تزيدوا un semi-coffré، le semi-coffré تزيدوا مليون فقط على السعر تاع le lit. نبداو على بركة الله بهذا le lit اللي راهو en capitonné en rose، و l'encadrement تاعو راهو في اللون الابيض بخشب بزان خاوتنا، حاجة ما شاء الله. les mesures تاعو كيما قلت لكم راهم متر 90 على 90 سنتيمتر. وكاين ثاني هذا la table de nuit خاوتنا اللي نقترحوها عليكم، راهي en capitonné كذلك، اللي تقدروا تخيلوا اللون تاعها كيما حبيتوا، يعني باش تكون توالم مع le lit تاعكم اللي راهي دير بمليون فقط. اما بالنسبة للسعر تاع هذا الموديلات راهم كامل مليون و800 خاوتنا، à part هذا الموديل اللي راهو مليون و500 كيما راكم تشوفوا، عنده تصميم simple في ال petits dossiers تاعو، راهو مخدوم كامل بالاثاث كذلك خاوتنا، وفيه هذا التصميم من الفوق اللي راهو اللي فيه deux carreaux. كما قلت لكم فقط هذا الموديل اللي راهو بمليون و500 خاوتنا. كاين هذا الموديل كذلك خاوتنا كما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله في هذا التصميم، يعني عصري بزاف في les petits dossiers تاعو، وراهو بال flammage خاوتنا. le capitonné هذاك راهو في ال gris foncé كما راكم تشوفوا ب les boutons. وكما قلت لكم تقدروا تطلبوا le semi-coffré تاعو تزيدوا فقط مليون، يعني يوري لكم 2,8 ملايين. وكاين هذا le modèle اللي يشبه لهذا الموديل، كما راكم تلاحظوا في petit dossier تاعو جاي simple كذلك، اما الاختلاف راح يكون في les pieds. كما راكم تشوفوا les pieds تاع هذا و les pieds تاع هذا راهم différents، وكذلك الاختلاف راح يكون في ال tête de lit. كما راكم تشوفوا هذا راهو في ال simple كذلك، وال capitonnage راهو en marron، وهذا راهو بال flammé من الفوق كما راكم تلاحظوا، ال capitonnage تاعو جاي صغير شوية على الموديل الاخر. والسعر يبقى هو هو، كما قلت لكم راهم كامل ب1,800,000، بال semi-coffret يولي لكم 2,800,000. كان هذا الموديل الابيض الرائع كما راكم تلاحظوا في le petit dossier تاعو، فيه تصميم عصري و simple خاوتنا. من الفوق كذلك راح تلقاوها بال capitonnage، l'encadrement راهو في اللون الابيض، راهو مخدوم كامل بال hêtre. les mesures هما هما متر 90 على 90 سنتيمتر خاوتنا. ان شاء الله يكونوا نالوا اعجابكم هذه التشكيلة خاوتنا. اللي عجبوا اي موديل ما عليه غير بالاتصال بالارقام اللي راهم اسفل الشاشة خاوتنا. في نهاية الفيديو ما عليه غير نقول لكم abonnez معنا، ديروا لنا j'aime، ودائما خلونا تعليقاتكم اللي رانا نقراهم. يعني هذا الفيديو احنا درناه spécialement اللي كانوا ي demandيونا في التعليقات، ورونا les lits، ورونا les lits، رانا ورينا لكم les lits. اي حاجة اخرى حبيتوا تشوفوها خاوتنا، ما عليكم غير تخلوها في les commentaires، رانا نقراهم كامل وراح نجاوب عليهم كامل، وراح نديروا لكم كامل طلبات تاعكم. وما بقى لي غير نقول لكم بعد الكلام سلام.